السلام عليكم طلابنا الأعزاء، يا رب تكونون بخير وأحسن حال. اليوم أيضا عندنا حل لسؤال sequence آخر. هذا السؤال ال sequence كما هو موضح أمامكم. You have the DNA sequence as below. منطينا ال piece of the DNA. Okay، أنا مسوي له هنا bold، راح أرجع أسوي له bold all unbold. اذا عندنا هذا سؤال sequence، منطينا piece of the DNA ورايدني عدة، ويريد عدة من المطالب: find out mRNA، underline the gene sequence upstream and downstream of the gene، recognition site for base pair header. إذا عندنا 4 base pair header، 5 base pair header or cutter، and 6 and 7. اذا احنا لما يقول لنا 5 base header، نجي شوي نركز على هاي النقطة لان يجوز ما سامعين بها قبل. ال base pair header، اذا هذا موقع recognition site الى restriction enzyme. Recognition site لشنو؟ ل restriction enzyme. ال recognition site من طبيعته، او لازم تعرفون انه لازم يكون متناظر، palindromic. عملية التناظر ال palindromic هي مثل ما موضح لكم اني، هاي امثلة جايبها من recognition sites for different enzymes from different microorganisms. اذا عندي هاي recognition sites لمختلف بكتيريا مستخلصين من عندها restriction enzyme. طبعا restriction enzyme، الانزيمات القاطعه، البكتيريا تفرزها حتى شنو؟ حتى تقطع ال DNA مال invaded للفيروسات اللي تهجم عليها وتريد تقتلها. لذلك تصنع البكتيريا restriction enzymes. طبعا مثل ما تعرفون اكو two types، هاي بعدين بالمراجعة راح نجي نراجعها وياكم. اذا اهم شيء لازم نعرف هاي النقطة، انه ال recognition site لازم يكون palindromic. مثل ما تلاحظوا لي اكو ال first اللي هو هذا، انا منطيكم هذا المثال، هذا مال Eco R1، recognition site for Eco R1. طبعا هذا التتابع مطلوب من عندكم تحفظوه لل Eco R1 لان مهم. يجوز يجيكم سؤال ما يقول لك، ما ينطيك هذا التتابع، هذا ال sequence، ويقول لك find out if there is a recognition site for Eco R1. ال Eco R1 هو من ال E. coli، هو هذا ال sequence كما موضح امامكم هو palindromic. شنو palindromic؟ Palindromic هو ال sequence يقرأ من اتجاه ال 5 prime to 3 prime الأعلى، هو نفس ال sequence اللي ينقري من 5 prime إلى 3 prime الأسفل. مثل ما تلاحظ لي، انتبه لي على المؤشر، انه G double A double T C هي نفسها G double A double T C للأسفل. اخذ لكم مثال اخر ل 4 base header، مثل ما تلاحظون 1 2 3، 1 2 3، 4 base pairs. Okay، هذا base وهذا ال pair مالته، base pair، base pair، base pair. Okay، اذا عندنا هنا A G C T، بدنا نقراها من 5، هاي من راح ابدي منها 5 prime، A G C T 3 prime، وراح انزل لي جوا اقرا من 5 prime A G C T. اذا هي نفسها. Okay، اخذ مثال اخر ل 4 base pair header اللي هو هذا 5 prime G G C C 3 prime، 5 prime G G C C 3 prime. اذا هذا ال sequence او هذا التتابع او هذا ال recognition site هو palindromic. ناخذ مثال اخر، 1 2 3 4 5، هذا 6 base pair header or cutter، راح اقراه من 5 prime G G A T C C، انزل لي جوا 3 prime، 5 prime G G A T C C. اذا هو نفسه. حتى لا تنسوها دائما، اتذكروا انه مثل كلمة ال dad. Okay، ال dad اقراها من اليمين لليسار dad، ومن اليسار لليمين dad. Okay، اذا هذا ال dad palindromic، اي متناظر بال sequence بال DNA. عندنا هاي متناظرات. زين، ليش هنا متناظرة؟ ليش palindromic؟ حتى من يجيني، اذا تلاحظوا لي، ال restriction enzyme بي subunits، حتى من يقعد ال subunit الاول مالته هنا. ويسوي لي recognition لل 5 to 3 strain الاعلى. ال subunit مالته الاخر راح يقعد منا ويسوي لي recognition site، يسوي recognition، تمييز لهذا الموقع من الاسفل، ويقعد عليه ويقطع عنه. okay، عمليات القطع اذا اكو بها two types، اللي هي sticky ends و اللي بها 5 prime overhang و 3 prime overhang. اللي هي sticky ends، نوع القطع sticky طبعا يكون، واكو blunt end اللي هي تكون عدل مالتها القطع. اذا هاي نجي نراجعها بعدين. اذا هسه عرفنا شنو ال palindromic وعرفنا شنو المطلب الاخير مالته، recognition site for base pair header. نجي لل answer مالتنا. مثل ما ذكرنا، اول شي نخلي بال answer، اخلي اكتب ال start codon مالتي اللي هي ATG، بعدين اكتب ال stop codon مالتي اللي هي TAA TGA TAG، number 1. number 2 شنو؟ الاحظ التتابع مالتي، اذا كان اكو بي direction او ما بي direction. اذا هنا اكو عندي direction من 5 الى 3 prime، very good. اذا اول ما اسوي مالتي ال complementary، اكتب مالتي ال complementary. اذا منطيني هسه هذا من 5 الى 3 prime، اكتب ال complementary للاسفل، okay. اذا منطيني اياه بالعكس، 3 to 5 prime، اكتب ال complementary للاعلى. اذا اني راح اكتب هنا 3 prime، okay، triple dot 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 dot، وابدي على كيفي اكتب مالتي ال complementary، okay، A T انتبه هنا لا اغلط، على كيفكم بروية، انتبهوا هنا، اقل غلطة ضيعنا كل الشغل. T A A T A C G T F C G، واخلي dot and 5 prime، okay. اذا كملت اني ال complementary مالتي. على هذا ال complementary اخذ درجة كاملة. اجي على السريع اسوي double check، T T، اخاف غلطان اني باي مكان، بس اراجع على السريع. مضبوط، كلش مضبوط، كله شيكته. هسه سوينا complementary على هاي، يعني عرفت اخذ الدرجة، very good. ال answer مالتي خليت start و stop. اجي على المطلب الاول، mRNA. اذا من يريد لي mRNA لازم اني عندي gene، okay. اذا اجي اقرا التتابع مالتي من 5 prime الى 3 prime بهذا الاتجاه. تشوفون المؤشر، راح ابدي من هنا اقرا وين اكو ATG. اني وين اركز؟ AT. هسه هاي AG ما تفيدني، AA ما يفيدني، ATG حلو. هنا لقيت ATG، okay. اذا هسه احددها ATG، اسويها bold.